معنا صوت نسائي آخر، عرس الزيتون، قصيدة عالية أتتنا من لغة موليير لتعشق السجن وتحيي الذاكرة الشعبية وتحيي اللغة الدارجة واللهجة الدارجة. رئيسة صالون أسماء الكرام للأدب من أكادير، مرحبا أسماء. قطف الزهران البستان، بستان الشعر زاخر الفنان، وكل طرعون يزين الأمصار، وكل غصن منه فستان يعبط بالطيب والريحان، وزهرنا من أبادية تبان هي أسماء الكرام. عيش مع خيالك سالم، الدنيا
فايضة زايدة على الناس. وشكرا. شكرا. التلاحم الاجتماعي. نعم، قبل ان نمر الى فقره الموسيقى